ناخذ كذا شيء من الحرق. نعم. تعرفني احب الحرق. صحيح يعني. فخلنا نشوف اسامه الزهراني وش عنده من علوم. هو راعي الحرق. اي نعم. اسامه حياك الله. اسامه بن احمد الزهراني. شباب ما ادري انا شايف المكان فاضي. ما في الا كوب. كوب من ذا؟ اسامه لا يكون نحك الكوب واحد يحك الكوب يا يطلع شباب. أسامة. ممكن يطلع. ايش تسحب علينا ذا؟ اسامه الزهراني. اسامه شكله سحب علينا. اسامه تسمعنا اسامه؟ اخر محاوله. اسامه هو جاء موجود هو. ايش خير له؟ نايم. اسامه نايم وسط الكوب. نايم وسط الكوب. يعني عيب احنا لايف على الهواء الان مو وقت غفوه. اسامه تراك على الهواء. اسامه احمد الزهراني. يا اسامه. ها اسامه. ايش في اسامه هذا ايش جابه ذا؟ ما ادري والله. معليش انا عارفه الباقي عنده شوي. انت جاي مع الاثاث الظاهر. حياك الله، كيف الحال؟ هلا اسامه. هوا والله. بسم الله عليك. مريض؟ هوا بردان تعبان؟ هوا فيكم انفلونزا؟ انا ما قلت لكم صحوني قبل الهوا؟ من اللي قال لك صحي قبل الهوا؟ ما ادري انا شفت. وانا موظف هنا منبه عندك هنا؟ والله لا قلت لي ولا قلت لي ياسر. والله يا رب انا فكرتها خدمه للموظفين، قلت اجي ارقد انا هنا مره واحده. الله يعطيك العافيه. لكن حياك الله. حياك ترى انا مقدم فقره زي مقدم فقره على العين والراس. يا ابو منصور برستيج ترى. بالعكس اسامه صديق. الثوب مولع اليوم. في تنافس بين اسامه وبين ابو عبد الرحمن. لابس ملوخيه قال لك بعدين ترى انا شايف حلم اليوم، انما عساه خير. لا ان شاء الله باذن الله انه خير الرايد. واعتقد والله الان اني انا ما زلت في الحلم، يعني انا انام واقوم على هواء ما عاد بقي الا التكريم. الله. تحس انه في اخر حلقه صح؟ من هو؟ انت. احس اني جاي بتكرم وباخذ الهديه وامشي. تعلمت اني دخلت مع ناس ومثلت وتاهلت واللجنه قاموا يحيون واخذوا معي سيلفي، ثم جيت انا وقفت قاعدين يحيونك. عرفت؟ ايوه تحقق الحلم خلاص. تحقق الحلم خلاص. لكن انا في الحلم صراحه رايت اشياء يعني ما ادري كيف جايه. يعني انا رايت ان في مواجهه قويه جدا بتصير اليوم، وعلى حسب الحلم ان الظل والنور عرفت كيف ما سووا الا بروفتين. هذا حسب الحلم. نعم. وعلى حسب الحلم ايضا ان شو اسمه الرؤيه السابعه برضو ما سووا الا بروفه واحده. سبحان الله. نعم هذا بالحلم. هذا بالحلم. تدري ان اليوم يا اسامه الظل والنور والرؤيه السابعه. سبحان الله. استاذ عتب الصراحه بروفاتهم ما هي بعد لك ولا بد. كل الفريقين. هذا بالحلم. اسالوني انا شايفهم. انا اللي شايف الوضع كامل. كيف؟ صراحه ما ادري، يعني ما ادري كيف بتطلع قدام الناس، بس انا يعني ما هي مرضيتني. هذا بالحلم والله. وانا مودي يعني ان نحرق الوضع يعني. هذا بالحلم. هذا لا مو بالحلم، هذا انا شفته حقيقه وجاني في الحلم، واذا ما انت مصدقني خلينا نشوف التقرير. انت ما انت متفائل، انا وياسر متفائلين ان شاء الله باذن الله، يعني ان شاء الله باذن الله ان يكون في تفاؤل. روح غسل وجهك وعدل شمالك والله يعطينا لك ضبط امورك يا اسامه. وخلينا نشوف التقرير. يلا ما توقعت ان ابد ما يحتاج اسامه. ابد الوعد بعد الحلقه ان شاء الله. الله يعطيك العافيه. ياسر نشوف تقرير خلينا نشوف تقرير. انا بروح ما لسه في حلقه. خذني معك. يلا.